FM. الفرحة قد تكتب في 17 من نوفمبر هناك من ستاد أحمد آيتشو في ياوندي. نحي يديك على خدك، تونس ستعبر للبرازيل يا ولدي. الكورة حلم، الكورة نجاح، الكورة coupe du monde. اللي ما لعبش coupe du monde بالنسبة لي أنا ما لعبش كورة. النجاح ب équipe 78 كان نتاج الموهبة، ال don naturel، العقربي، تميم، عقيد يرحمه، طارق، غميض، ذويب، الكعبي. طيحنا الجزائر 2-0 هنا، طارق ضيع بيلانتي غادي 90 دقيقة، جبالي مركا بيلانتي، coup franc من ال centre، وال penalty ال parade تاع عتوقة على فراس في ال tirs au but. على فكرة كان أول ماتش في العالم يتلعب بال tirs au but، تونس المغرب. C'était le 11 10 نوفمبر، نيجيريا 80 ألف، ستاد لا يوريكم في افريقيا. معناها واحد لازم يتخيل 77 نيجيريا اول مره تخسر في لاغوس. وقت الحلم كبر، لعبنا مع مصر، مصر 3-2 خسرنا le 11 ديسمبر 77، ماتش phénomène لتونس. حتى الوليدات اللي كيفي انا قرينا في المكتب الفتره هذيك، كانت في ال livre الكتاب بتاع الفرنسيه فما le 11 ديسمبر 77، لياس فرحة شعب. اليوم اللعبة سخونة وتميم ربي سونا، شمر على مريولة قال لنا ما تخافوش. بالحق اللحم كي قشعر. ناس تستنى فيكم 45 دقيقة، وصلتوا لكأس العالم باهي برشا، أما التاريخ يتكتب كي تربحوا ماتش في ال coupe du monde. حمادي، حمادي، يا سلام! شوف العقربي ماذا يفعل، العقربي يا سلام، يسدد والحارس توماسيفسكي. تميم رايع، الحمادي، حمادي، محمد علي عقيد، تميم، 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 يسدد والعارضة تقول لا. قال لي سي مجيد في ال conférence de presse تونس المانيا، سالوا الصحافي معاه تميم وقتها في ال conférence، تونس وكذا وعملنا prestation باهيه مع بولونيا ومع اللي ربحنا المكسيك، شنو المانيا championne du monde، vice-championne d'Europe، l'équipe d'or نتاع ال Mannschaft. قال تميم باش نربحوا. من بعد تونسي ما وحباله قصيره، ساعات ما يكملش 82. النتاج وانتاج النجاح كان من مواهب طارق، تميم، عتوقه، الكعبي، ذويب، جندوبي، غميض، رو بن عزيزه، نجيب الامام. لقينا équipe 98 اللي كيما انا كنت نحلم بيه وكيما كانوا الصحفيين نتاع 78 يكتبوا عليه. ما كانوش يقولوا يا اما l'équipe nationale، كانت بالعربي يقولوا الفريق القومي، وكانوا يكتبوا Club de Tunisie، نادي تونس. محلاها الكلمه. من بعد جاء ماتش مصر، ماتش مصر اللي كنت كيما تعرفوا جاء في ظروف استثنائيه. شفت في حاجه بيضاء جايه وانا نكوفري ال défenseur، هكاك يتاكلي ويتمركب بونتو كبير معناها. كل الناس مع بعضها، وهذا اكبر مثال لان تونس في سنه اللي عنده خبره كبيره ياسر. عادل، الهدف الاول لصالح المنتخب الوطني التونسي، عادل السليمي، 15 دقيقه. وترشحنا بعد 20 سنه ال coupe du monde. كيفاش تعاملنا مع الفرحه هذه؟ مع الاسف ديما التونسي في بعض الاوقات عنده طموحه بسيط شويه. لا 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 لا، يا سلام عليك! ومعتمد يرفعها وشكري واعر. لكن المهم تواجدنا في ال coupe du monde ورجعت الرايه ترفرف في المونديال اللي صار ب 32. وديما نقول انا في بلغه شعريه: ان هبت رياحك فاغتنمها. وقت الريح معاك مواتي لازم تستغلها في كل شيء، dans tous les domaines. ومشينا الحقيقه 2002 طمعنا، انا طمعت روسيا، بلجيكا، الجابون، مره اخرى 10 التالي. احنا ماشيين كاس العالم كل مره. نسكروا التالي ولوح الكره القدام واجري يا جزيري واجري ونلعبوا balle arrêtée ونلعبوا بلغه الزهروني، دز تخطف. رؤوف بوزيان يغالط الفريق البلجيكي ويسجل تعادل للنسور. العيطه والتخميره، c'est logique. تصورنا انه ال Japon à la portée، كانترنا نحن وخرجنا 2-0. عملنا كاس قارات على مستوى عالمي، ماتش الارجنتين 70 minutes مع ماتش المانشافت في كولن. من بعد فما فترة شك و doute، ومن بعد ديما نقول انا الارض هذه ونحن بين في المدينة العربي بين صلاحه وناسها الباهيه. البونتو الزهروني نتاع عادل الشادلي، centrage، كرة دخلت، ربحنا ماتش ممكن ما كناش فيه جاهزين، ما كناش خير من المغرب، لكن مرة أخرى عرفنا كيفاش نربحوا وترشحنا للمرة الثالثة Coupe du monde. الماتش هذاك الروح لعبنا بها الأولاد، البونتو نتاع جوهر المناري، بونتو في المونديال، نتذكر صوتي بح. كورة وهدف أول، 1-0، 1-0، 1-0، جوهر المناري. 2010 نفضتنا الكورة كما حبت، من الحلم طلعتنا للسماء، ومن بعد سامحوني باللهجة متاعنا الدارجة مقص هبطنا به من مابوتو للأرض السابعة. ويظهر لي من 2009 شفتوا كورتنا رجعت برشا وتراجعت، لأنه الكورة en fin de compte والحياة فما apogée وفما تيحات خايبين، واحد يحاول يعاود يقف فيهم. ان شاء الله نتمناو انه استفدنا من الدروس هذيك باش نقفوا في 2014. هبطت من الطيارة نلقى اكثر من 15 appels en absence، 11 12 message. ان شاء الله خير. انا حليت من ال message الاول qualifiés. شنو هو الانسجام كفني نحكي، التناغم كيف باش تكون l'équipe. عرفت الجرينتا الكبرياء باش الاولاد يعطيو كل ما عندهم. خسارة ما ربحناش، كنا نجموا نترشحوا في l'aller. الاولاد الكره في ساقيكم. ما 3:30 تاع العشيه، 17 نوفمبر ان شاء الله انا قدام الميكروفون، الجمهور في الصالات وفي القهاوي، الشيشة معمره، كاس تاي موجود، الصغار قريبه باش تلصق في التلفزه، نساء تتفرج تتلم اول مرة وتنسى الفطور والمعون. نهارتها ما 3:30 وقت اللي زفر راجيندرا برسار انتهى.